هاد الدري اللي ضاع هنايا بسبب ديال التهور، لا ديال الشركة ولا ديال السلطات المعنيه. ما كاينش مراقبه، ما كاين والو. هادشي كيشكل خطر على الدراري الصغار ولا كيجيو يلعبوا. انا كنت كنجري، انا كنت خدام sécurité شحال من عام، دابا تقريبا هنايا شي 4 سنين ولا. الدراري كيجيو هنايا، كان واحد الشجرة ديال التوت، كيجيو كنت كنجري عليهم. انا ما عاطينيش امر لا من شركة ولا من، كنجري عليهم، كنخاف عليهم لا يطيحوا هنا، حيت ما كاين لا حاجز لا sécurité اللي غادي يحمي هادشي. وكان تيخرج للشارع، كان تيخرج هنايا على برا، الروائح وداك الشيء. راه كانوا الناس كيتشكاو وما كاينش اللي كيسمع ليهم. والدري هو مسكين دابا توفى، الله يرحمه، الله يصبر العائلة ديالو. الله اعلم، اللي سمعت انا كان غادي مع الام ديالو، بان ليه شي فريخ بغى يشدو وهو يطيح في القادوس. هذا هو اللي طلعش، راه مات، الله يرحمه. وما بقاش يبان؟ ما كيبانش. اللي هي اخبار نيت، ولكن حنايا كنطالبوا من هاد الشركات هادو باش يديروا شي حل لهاد الشيء، يديروا شي حل. كاينين وليدات صغار، راه انسان كبير هنا غيطيح، انسان ما بعقله يقدر يطيح هنايا، حيت ما كيبانش. كيف ما كتشوف هنايا كتبان لك بحال الارض، كتبان هنا بحال شي ارضيه. وكنطالبوا الرحمة للدري مسكين، الله يرحمه والله يغفر ليه في هذا النار والله يصبر والديه. وكنطالبوا حنايا بهاد الشركات يديروا شي حاجة هنايا، تحيد، ربما خاصها تحيد هذه، حيت ما كتشكل خطر كبير على الساكنة وعلى ربما حتى الناس اللي خدامين هنا. بنادم اللي ما عارفش راه يقدر يتلاح هنايا ولا شي. وكنطالبوا من الشركات ياخذوا شي اجراء في حق هاد العائلة هذه ويتواصلوا معاهم ويعوضوهم الا كاين شي تعويض، واخا التعويض اللي غيعوضوهم ما يقدروش يعوضوهم، حيت الابن ديالهم راه مشاو، ما غاديش يردوه. وهادشي اللي كاين. حنا ما عرفناش واش كان كيلعب. كاين اللي كيقول لك كان كيلعب هنايا، كاين اللي كيقول لك كان تابع شي حمامه، كاين اللي كيقول لك راه لاعبين زمزم. ما تعرفش شكون غتشيق. حنا ما كناش حاضرين في الاول، ما عرفناش. دابا حنا شنو الدري عنده 14 سنه، اللي كيقولوا 14 سنة ومن ساكنة الدار 16 بالضبط. كيقولوا شو سميت ديك الدواره يونس؟ دوار الدرك، كيقولوا من دوار الدرك. والدري باقي صغير، عنده 14 سنه. وهادشي اللي كاين اخو، هادشي اللي عارفين حنا.